أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة، ريحها طيب وطعمها طيب. الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون، صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيم ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فسائل القرآن وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. والقرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. والقرآن هو الكتاب الذي فيه دستور حياة الإنسانية. والقرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. إخواني الكرام، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث من إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخواتنا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون حياتهم حرا طليقا عن كل أمر من أوامره، وهم لا يحبون أن يتلو جزءا أو آية من القرآن للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك. لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقي القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي المحترم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا الحديث يحث كل منا على تعلم القرآن بأنفسنا، ويكلف أولادنا بتعليمه وعمله. واعلموا قد فاق أهل القرآن ومن قام بتحفيظه والعاملون به على سائر الناس، ويحظون بالشرف وعلو المنزلة على غيرهم من المسلمين في الدنيا والآخرة. ألا تعلمون المثل الذي ضربه رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن حفظ القرآن ولمن لم يحفظه، لحث أمته على حفظ القرآن بعد الإيمان به والاهتداء بنوره بعد الاعتقاد به؟ فيقول النبي المحترم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة، ريحها طيب وطعمها طيب. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل الثمرة التي لا ريح لها وطعمها حلو. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل كمثل الريحانة ليس لها ريح وطعمها مر. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنزلة ليس لها ريح وطعمها مر. وبذا أختتم كلامي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.